مساء الخير أحبائي وأعزائي مع قناتكم قناة الملكة والأمير. قصتنا النهاردة قصة جميلة ورائعة جدا جدا، وأي واحد يتمنى إنه يسمع القصة دي. حقيقي قصة المثلية الجنسية سواء للرجال أو النساء قضية لابد أن الكل يتبناها، وهي عبور من الجحيم. مريم بيباوي متعافية من المثلية بعد سنوات من الاغتصاب والعنف الأسري. دائما ما يكون الآباء المكان الدافئ، الأب والأم المفروض يكونوا المكان الدافئ بهذا العالم لأولادهم. هو المفروض يكونوا المخبأ اللي يهرب إليه الطفل، يروح في حضنهم، يرتموا في حضنهم، ياخدوا منه طعم الحياة والحب والرعاية. مريم بيباوي ما كانتش بتستمتع بتلك المشاعر خالص، ولا الرعاية ولا اهتمام من والديها، بل كانوا بالعكس بيقعدوا يضربوها ويعنفوها ويسيئوا ليها بأبشع الصور. كانت فعلا طفولتها أشبه بالجحيم، عاملة زي الجحيم اللي حاولت الخروج منه. حاولت إنها تخرج بكافة الطرق من هذا السجن النفسي، لحد ما أدركت إنها مصابة بإصابة مثلية جنسية. ووفقا لحديثها لينا إحنا قناة الملكة والأمير، بتقول مريم إيه بقى؟ شعرت مريم بغربتها الجسدية في جسد الأنثى بعد ما للأسف اتعرضت لحوادث اغتصاب وتحرش كتير قوي. كانت أولها وهي عندها وهي بخمسة ابتدائي من إنسان سافل من قبل أحد الأقارب، بالإضافة إلى إساءة أسرتها ليها كأنثى، كانوا بيهنوها بسبب جسدها. أصبحت فعلا أرض خصبة للإصابة بالمثلية الجنسية. ولكن بتقول أسرتي مكونة من 7 أفراد، وكنت أنا البنت الصغيرة. ما كنتش شايفة نفسي زي أي بنت خالص، دايما كنت حاسة إن في حاجة جوايا غلط، عشان أهلي كانوا بيعاملوني على إني غلطة في حياتهم. ودي أسوأ حاجة، إن الأهالي يحسسوا ولادهم إنهم غلطة في حياتهم. كانت بتقول كنت واخدة شكل الراجل في كلامي وشكلي وطريقتي، ما كنتش فاهمة إن ده يؤدي إلى المثلية الجنسية، وكنت دايما خايفة من أهلي. وكانت مريم بتحكي لنا وبتقول لنا عن تفاصيل إصابتها بالمثلية الجنسية. مريم بتقول حاولت مريم الهروب من منزلها نتيجة إنه اغتصبوها عدة مرات. راحت إلى سطح منزلها برضو، ولكنها لم تتمكن من الهرب. هناك أيضا من قام باغتصابها، إلى أن استقرت في الشارع حتى أصبحت مدمنة. دمار شامل لمريم بيباوي خلاها إنها تحاول تدور إنها تنتحر أكتر من 20 مرة. بتقول فضلت سنين مش فاهمة مالي وليه بقيت مدمنة وعايشة في الشارع، لحد ما عرفت إني مريضة بمثلية الماضي. في ليلة بتقول وهي في عمر 24 سنة قررت مريم إنها تغير حياتها عشان تعبر أو من جحيم المثلية اللي كاد أن يقتلها. لم تكن مريم متعلمة، مريم ما كانتش متعلمة ولا تجيد القراءة ولا الكتابة. أصرت إنها تعلم نفسها عشان تقعد تقرأ عن المثلية الجنسية بشكل أكبر عشان تتشفي منها. مريم بتقول توجهت مريم لمختصين يساعدوها عشان تتعافى. عالجوني بالحب والاهتمام والدعم الكبير والتشجيع، وقدرت أخرج طاقتي، وكتبت وقتها 1000 كشكول عن قصتي، لحد ما كتبت 6 كتب عن قصتي مع المثلية الجنسية.
طلعت بكائي واكتئابي ومشاعري المكبوتة طول حياتي، عالجت الإساءة المرتبطة بالماضي والتربية اللي دمرت حياتي، وقدرت ساعتها أغفر لأهلي اللي طعنوني ودمروني واغتصبوني. تروي مريم تفاصيل رحلة تعافيها. الرحلة مكونة من 20 بند، أهمها إنك تقرب من ربنا وتفهم معتقداتك الصحيحة، وتفهم إيه الفرق بين أو الفتيات والرجال، وإيه ميول كل واحد. كنت فاهمة غلط عن جسمي، وفهمت جسمي وحبيته بعد 4 سنين من العلاج، وبدأت أشعر بأنوثتي، أشعر بإني بنت حقيقي، وكملت دراستي وتعلمت الرسم وعبرت من خلاله عن قصتي. بدأت أعبر عن الكتابة بالكتابة وبالرسم، وعديت انتكاسات كتيرة قوي، لكن قدرت أقاوم وأقوم من جديد. يقول الصديق يسقط الصديق 7 مرات ويقوم، يعني أكتر من 777 مرة. بتقول بعد سنوات طويلة من خوضها لمعركة المثلية الجنسية تزوجت مريم، واستمر زواجها حتى الآن 14 سنة لحد ما بقى عندها 36 سنة. دعم مريم أطباء ومختصون من داخل مصر وخارجها، مؤكدا في دكاترة كتير أجانب دعموا قصتي وشجعوني، وده ساعدني أكمل دراستي بره مصر وأكسب خبرات أكبر. مصر أو سوريا عفوا، مريم لم تنتهي رحلتها عند هذا الحد، بل ارتدت ثوب المختصة النفسية، بقت من أحد المختصين بعد سنوات من معاناتها مع المثلية الجنسية. أصبحت محاضرة عن المثلية الجنسية، بالإضافة إلى الإرشاد النفسي والاضطراب ما بعد الصدمة وصدمات الطفولة والإرشاد الزوجي. لم تتلقى لوما من الحاضرين اللي كانت بتديهم المحاضرات، بل كانوا في استقبال مبهر لها ومشجعين وداعمين. مريم بتختم كلامها وتقول: يا جماعة، المجتمع فيه مثليين كتير جدا جدا جدا، ومش فاهمين المثلية مش جنس فقط، والمثلي شخص غير مؤذي، لكن هو اللي بيعاني لوحده، وصراعه كبير نتيجة الأهل والتربية ونظرات المجتمع. حقيقي لازم كلنا كمصريين نقف جنب الناس دي. أنا ما بقولش إن هم صح، لكن بقول دول مرضى ولابد من علاجهم، ولابد إن إحنا حتى لو استطعنا إن إحنا نسفرهم، لأن دول أولادنا وأولاد المجتمع المصري اللي أكيد شافوا ظلم من أهاليهم وعانوا كتير قوي. أشكركم على محبتكم مع قناة الملكة والأمير، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. شكرا لمحبتكم. سلام الرب يكون معكم.